فيهم. وما تعطوش بناء الريفي هذا ولا؟ كاينين la majorité résidence الرابعة. علاش بصح راهم هنا؟ راهم هنا. ايوا عطيهم هنا جزائري، هذا مواطن جزائري يعطينو هنا. مواطن جزائري، عيب عليكم تخلوا الناس قاعدين كيما هكا. شحال عندك الاحصاء تاع الديار هذا؟ انا نعطيك le nombre de compteurs اللي حنا راح نديرهم هنا كاين 13، كاين الاخرين. انا اعطيني شحال عندك من دار كيما هذا. انا اعطيني هذو الديار، هذو الديار اللي كيما هذو تاع الحجره، نعطيك البناء الريفي، روح دير la décision صح. والطريق علاش ما سجلتهاش؟ الطريق تسجل هذا وراني lancé. كيف lancé؟ جبت رئيس الدائره، جبت نهار الجمعة لهنا. ايه. سولينا قلت نحلوا لهم منا les fiches techniques منا على ال carrière، كان طريق منا، قلت والله sinon نديروا لهم من هنا. حلوا لهم طريق وحده. لا، قلت له ال choix. ولا اللي شفتهم بعد هذو ما تعطولهم؟ هذا غير مقبول، هذا والله غير مقبول. لا لا، مانيش باغي. السلام عليكم. قلت لهم. لا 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 لا، مانيش باغي. مانيش d'accord معاكم انا. السلام عليكم. وليدي لاباس؟ تما لو كان ما جاش البرنامج تاعنا تاع الكهرباء وتاع الغاز، هذو يقعدوا في الظلمة حتى يوم الدين. اسمح لي، يقعدوا هذو، يقعدوا ما يشوفوش الضوء. نعم. قبل ما يكون البرنامج هنا يشهدوا، جيت قبل ما يكون البرنامج، قلت لهم دوك مع سيدي الجديد كيف ما يعطينا في سيدي نسكن. يا واش حبيت انا مشيت عندي في الجماعات كسمو صندوق الجماعات المحليه، عندي في مخططات البلديه، عندي في ميزانية الولاية، كون حبيتو كون ريقلتوهم. هل ترى كون ما جيش انا وجبنا هذا الكهرباء، جبنا كاريك وجبنا كان غاز على مستوى الولاية، تما هذو يقعدوا في الظلمة، يسخنوا بالحطب ويشعلوا الشمع، راهم قاعدين في الشمع. هذا غير مقبول، غير مقبول. الوقت هذا جزائري يقعد كيما هكا، لا عيب عليكم، عيب عليكم. قابلوا الشعب تاعكم، خرجوا برا. نهار اللي ما نعطيكمش دراهم نقولوا ما عطاوناش دراهم، اروحوا للشعب قال ما عطاناش الوالي. بصح مادام نجي موراكم نعطيكم دراهم، خدموا الشعب. ما كانش دراهم روحوا قولوا الوالي ما عطاناش دراهم، الدولة ما عطاتناش دراهم، رانا هنا. ربي يستركم ان شاء الله، وربي يقويكم، وربي ينصركم ان شاء الله، ويعطيكم الصحة. الغاز يلحق مع التريسينتي والغاز ان شاء الله راه في الفج وراه جاي منا. يعقب من هنا. ويروح يروح معازه. entre-temps هما جايين بين الفج ومعازه، entre-temps نجيبوا لهم ثاني la ligne لهنايا، وانما شوية عندهم problème برك تاع les lignes، على بالك الغاز لازم له الطريق. شوف شوف، جيبها مع الخلا، جيبها مع ال piste، جيبها وين ما حبيت. دخلوا الغاز هنا، وخاطر نهار اللي تروح الشركة هذو طفرت فيهم. ما فوتهاش. سمعت مين يكملوا الفج راهم جايين، تشوفهم يحفروا جايين جايين، راهم يدخلوا هنا، من يدخلوا هنا راهم يهودوا المعازه هكا ويروحوا خبروني. الرئيس غير مقبولة، والله غير مقبول. تخلي وزيد انتم ساكنين هنا؟ ساكنين احنا، راه عندنا، انا ملي خلقت في عمري 30 سنة. اسمح لي اسمح لي، انا ملي خلقت في عمري 30 سنة وانا هنايا. شوف متمحنين من كلش، نجيبوا حبات طماطم في رمضان تفزد، نذبحوا الشاة تفزد. وين ديرها؟ وين تبردها؟ اي حاجة. وين اي حاجة تفزد، نظلوا صراح ونروحوا باش نشربوا ميها باردة. نجيو نتلاهوا حاشاكم للبيدون ونكبوا الماء نلقاوه يفور، يذهب لنا كلش، يروح لنا الحشا، يروح لنا الفطور، يروح لنا المهم الامور كلها تذهب لنا. اما لا شوف من ذوك روح شري فريجيدار وحطها في الدار. لا الزعده حاشاك البرايك نجيبوا بالكرتوشه في ليلات خلاص، les piles تاعها ضعاف، les portables نمشيو منا المعازه باش نسرجيوهم، يطيح لنا ال portable، يطيح لنا مريض ما نلقاو باش نعيطوا. الله شوف 30 سنة حنايا وحنا باصيو حنايا. تبعني جيب لي القايمة هادو دار دار بدار، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة تاع البناء الريفي. روح نعطيك بناء ريفي خاص ليهم، هذا وحده. ثانيا جيب لا ما تجيبليش، ما نسحقهاش fiche technique، خليها عندك fiche technique، ما نحتاجهاش انا fiche technique. ديرها fiche technique انت و lancer كيسموا العملية. طبقا لقانون الصفقات العمومية، وجيب لي المقاول اللي خرج، اروح عندي نعطيك دراهمها. سمعت؟ ما بقاش نجيب لك fiche ما عندي ما ندير بها، خليها عندك. انا جيب لي شكون اللي خرج المقاول من القنت تاع الدار للطريق، كيما نقولوا طريق المنجور، نهضر بالدارجة باش يفهموني، حتى الطريق تاع الكودرون جيبها من هيه وهود، ما تهودليش carrière، جيبها من هيه والساحه بال tapis حتى للديار هذو les bretelles تاعها بال tapis، وجيب لي واش خرج. عطينا لكم كل شيء، اني ملايير مقطره ولا لا لا ولا ما جبتوليش هذه. لا لا علاش ما جبتوها ليش؟ اسمع لي على ما جبتيش قلت لي هذه الطريق راهم مغبنه وراهم مهرسين. انا كل صباح ما سقسيتش على الزهر هكا، ما نعرفش الا كاين يدور، ما سقسيتش شفت الباطيره. المهم le gaz يدخل هنا، الغاز هنا راه en cours هنا de toute façon l'électrification rurale راهي قلعت الحمد لله يا ربي، شعلوا وتبقى الطريق هذه نتحاسبوا عليها، الطريق والغاز والكهرباء ومن بعد نجوا لها. فاهمين هكا؟ الاولوية الكهرباء لاحق، الغاز لاحق، والطريق لاحق هكا. هذا هو. زين كاينه ديال من دار هذيك اللي مازالت مشكلة، ما نخلو والو. شوف هاي وراد هاج ما نخلو والو، ما نخلوش دار ولا دوار بلا électricité وبلا غاز، هذا عاد. تفضل. الوحيد اللي زارنا قبل ما نعرفه نهار اللي جا، يعني نهضر على بالي انا المير انا درت معاهم لقاءات نجيبوا لي ارواحهم، ما كانش واحد اللي جا وما داش دراهم، ها هو هنا يقولها. زيد البناء الريفي، والبناء الريفي هذو 6 ولا 7 ولا اللي راهم هنا، جيب لي ما نقبلش انا الولاد يسكنوا في الحجرة هكا، يا عيب عيب. وين راكم؟ وين كنتوا؟ وين كنتوا؟ هايوا هكذا هذا باش تشوف. ونشكر السيد الوالي على الزيارة اللي زارنا وجاء وحده في الطوموبيل وقرا الفوق، ما قراش هنايا، قرا في ديار الفقع. كثر خيره وربي يجازيه، وربي ان شاء الله يعطي لهم ما يتمناو. الجنود تاعو يمشيو. صباح الخير، واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ لاباس بخير. حمزة هايك الخير اللي تدوه هذا هو. من شعل الضوء على واحد كيما هذا، الدنيا وما في هذه حجه نتاعنا. كاين واحد من هي مسالة وين ما تلعبليش double emploi. لا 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 نركبوا نروحوا درك. لا لا تفاهموا كيفاش؟ انا ما عنده هذا وعنده يدير واحد اخر. وين جيت؟ وين واحد الرابع بطوات هكذا يا اخي قلت لك. كيف يا سنتر يا سنتر. لا لا هاي من هي قلت لك. معليش شوف طالعه مبنية. اسمحوا لي اسمح لي اسمح لي تدوا له القطوات حتى للدار، ما يروحش للدار، خاطر مين يروح منا مين تروحوا نتوما كاش يعاود يولي يقعد بالشمع ولا يولي يطلب على جاره. وصلوا له électricité والما راه يبني. وجدوا لي les fiches techniques تاع الطريق هذا تاع l'aménagement، عندهم الارتماتيكو. هيا جيب لي choix terrain، اسمع ما نسجل لكم والو، ما تجيبوا لي choix terrain، جيب لي ماتيكو، جيب لي الدخلة تاعها، la voirie تاعهم، جيب لي la voirie، تاعها، وجيب لي la fiche technique تاع la voirie وتاع choix terrain تاع ماتيكو، جيب لي choix terrain، جيب لي choix terrain نعطي لك ستاد، ما تجيب لي choix terrain ما نعطيلكش هكا voilà. Mais la priorité الدواوين اللي كنا عندهم قبيلات mon capitaine، هذوك اللي كنا عندهم هذو من تابعين المسيله هنا. بقى حاجة la voirie، جيب لي la voirie و stade ماتيكو، جيب لي معاه choix terrain. D'accord سمعت؟ D'accord choix terrain، ما تجيبش choix terrain ما نعطيكش stade. L'aménagement داخل bordure trottoir، éclairage public. D'accord éclairage public ديروا مع les poteaux. واه oui donc انتوما هنا ديروا في les poteaux ديرهم les crosses. لا ديرهم les crosses، تحركوا انتوما شوية. استناو الوالي واش قداه الوالي هذا هو c'est bon. D'accord mais c'est pris en charge. انا جيب لي l'aménagement urbain وجيب لي ماتيكو. Surtout Matit.